حديده باش نعس فوقها. شوفي النعسان الهواء طلق. حشرات بزاف. سيري كانت اللقطة يعني. كاين الحشرات. خصنا تبقى نقية. راه الطويجينه ستايله ديال الطويجينه. اشوف كيفاش غيطيب هاد البراد ديالها. المغرب مالنا في الدار. ايوا برك برك برك. يا سلام. لا خلي شي الخير غيدفق اصاحبي. سير على صباح الخير عليكم من اوتيل 5 étoiles. والله ما تلقاو بحال هاد الاوتيل والله في بلاصة. ترى ما يمكنش واحد شو كيف اش قال لك؟ والله بحال دوك حرقوهم هذوك الجنود كيتحرقوا الكرياج ديالها. ترى تناضي والله. عطينا الحشرات هادشي علاش زيت الحديدة باش نعس فوقها. شوفي النعسان الهواء طلق. حشرات بزاف. سيري كانت اللقطة يعني. كاين الحشرات. ها؟ كاين حشرات بزاف هادشي علاش نعس بحال الكل. انا عاود الله يعطيك الصحة. سير على الله تصور الاجواء دابا. اش بيبينيات الحسيوه هراية تمر حل. هاد التمر الرضا وعرفتي طويبله كي دايرة. شوف يا سلام. شو مشان طيب امينه عيدوا علينا الخضرة. فطور وغدا كلشي في دقه كاينش. مالك ريتي؟ لا اجواء والله. كيفاش كيعمل البراد حتى في الخلا كنديروا الماء ياك عبد الخالق؟ سير على دور كيفاش كيعمل اتاي مع الشاف عبد الخالق. كنت غتقول انت لا مسكت محمد حاضر يجي العدو من الليل. الشاف ديالنا امين. ضروري ما كنجمعوا الزبل، ما نخليوش الدنيا موسخه، بلاصتنا تبقى نقية. راه الطويجينه ستايله ديال الطويجينه. اشوف كيفاش غيطيب هاد البراد ديالها ان شاء الله. الله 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 الله. ضروري من الزعتر مع التميرات. يا سلام. الوطيل فين بيتين حنا؟ وكنديرو اتاي ما يخش شي. ها؟ بالي زايدة الله قلت مرحبا ما يجي لا. سبحان الله. مرحبا ما يكون شي واحد يجي يجلس معنا. والسكر. عرفتي سميتو غيجي ولا عرفت ما جا، قالوا لي ما جايش. صحابك كتخلي وانا نزيد جبانيه. صافي الله يجبرك، خليتي طيب على خاطر دابا الفخر. شنو هو؟ طيب على خاطر الفخر دابا. اللي قال لك هذا ما يكون امين. الحسوه تحطها. انا عارف انا عارف. تاش على طويبله. دير امك في الراس. انا على طويبله يا سلام. هاي امينه وزيبه. اي لوحة لوحة في الشوايه لوحة. هاي تتركز. هاي بقى حيه. تلقى هاي فما عرفتي 3 كيلو هادي ونص ولا ما عرفت اربع. حنا راه داوي على داك الربع. حيت 3 وخلي الربع هذاك شوية يقول لك. تلاقى المغرب المغرب امين. المغرب مالنا في الدار. ايوا برك برك. يا سلام. لا خلي شي. يا سلام. المهدي خويا بالصحة والراحة. الله يعطيك الصحة. بسم الله. اش كاين هاد فطور. شو المهدي شو الحوت حدا جدير حدا رجلو راه شو الحوت حدا رجلو جدير تبارك الله. شو عبد الخالق ما سخاش. الكفتة ديال البارح. كفتة ديال البارح هاي رواية. علاش طرحتي داك الطاجين اللي ترى باتتو. قلتي لي هاوي صب على مع الصباح مورا الفطور. اش كيبقاش مزيانه. دير ملايين. شوف. صراحة يا اخي. يلا فطرنا. عبد الله بغيت كيخدم. اش غدرت ناس تغديتو وخليتوني بلاش. مسكينه. الله يعطيك الصحة والدار. زوين. خضيرة. يلا تماكم طاجين كيتسرى ان شاء الله. هادشي لا بحال الشرغو سبحان الله. راه مفترسة هذه، وعلاش شوية كتمشي؟ تيلابيا في مصر ولا البلطي؟ اش كيقول له؟ البلطي في مصر. عمرو بال ما نديرو فيه الحوت نخليه. هذيك باغا تمشي ولكن ما زعماش. عرفتي واحد الزعاني في عندك قداه؟ راه مفترسة هذه سميت كضرب على الجران هذه. بلاتي. حمراء مفترسة هذه وكتقول لي حمراء. الصحة والراحة. شنو وين كيدير؟ الشرغو ديال الواد هو هذا. تبارك الله والله الا هو. عرفتي شي ماكله فيها كي دايرة هذه؟ راه مفترسة هذه. فيها الشوك بزاف. لا ما فيهاش الشوك لا. طواجينا وطاب بسم الله. ها؟ بسم الله وطاب الفاخر. طواجين. تعلق بزاف والله الا الله يعطيكم الصحة بنين. الله يعطيك الصحة والداء امين. 3 سوايع هو كيطيب الطاجين. على الفاخر. الله الفاخر والعواد. دابا كندير واحد القيلولة مورا الغدا منك للأرض. تفرز كارطون وتغدى بميك. الحياة البسيطة، البساطة. الدراري كيكركو كيصيدو. نفيقو حنا معاكم. انا الخاتمة امين عبد خالق محمد هذا خرجه اللهم بارك. المهم مشينا سالمين وجينا سالمين الحمد لله. قصرنا ضحكنا نشطنا تعاودنا وكل شيء، هذاك الشيء هو هذاك. يا سلام، يلا تحياتي لكم. توضر لينا في الليل. ترى هذه قصة اخرى هذه. يا بسم الله اتاي يا من سبيت. تحياتي لكم، تهلاو.